خوتي المغاربة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه تتمة لهذاك الفيديو الأول اللي الموضوع ديالو هو ديزانفورماسيون للطلبة المغاربة الذين يريدون مواصلة دراستهم في فرنسا أو بلجيكا أو الولايات المتحدة أو كندا. فكتتم أو كواحد المراجعة يعني لهذاك الفيديو اللي درنا. فقلت لكم بأن أول حاجة خصكم ديروا هو أنكم تديروا اون دوموند دو دوسي دانسكريبسيون، تحاولوا ديروها في جونفي وفيفريي، وتحاولوا هذاك لو كاتالوج مع الفورميلير دانسكريبسيون اللي يجي عندكم، تحاولوا تعمروا هذاك الفورميلير وديروا معاه لي لتر اللي طالبين لكم. اذا كانوا دي لتر دو موتيفاسيون ولا دي لتر دو ريكومونداسيون تديروه في لو دوسيي مع لي رولفي دو نوت ديالكم، وديروا وتصيفطوه للونيفرسيتي. بطبيعه الحال غيطلبوا منكم ايغالمون لي كوبو ريبونس. فخصكم تعرفوا ان قلت لكم تري امبورطون تحترموا هذوك لي ديلي اللي دايرين هما. فمثلا لو دوسي دانسكريبسيون اللي تتصيفط عامر خصك تصيفطو قبل ما دير لا كوميسيون. دونك كاين دي زونيفرسيتي اللي كل وحده ولا دات ديالها. كاين مثلا لونيفرسيتي مونبوليو 2 تتقول لك سي ا بارتير دو 15 مارس عاد تيبداو يرسيفيو هذوك لي دوموند اي لي دوسي دانسكريبسيون. فكل وحده تدير اون دات. دونك نتوما حاولوا يكون عندكم لو دوسي والفورميلا تعمروا وتوجدوا كاع الوثائق ديالو، وملي تصيفطوه على الاقل في الموا افريل. على الاقل الا ما صيفطوش في مارس تصيفطوا في افريل. داكور، اما في فان مارس اما في افريل. داكور، افريل لان كاينين دي كوميسيون اللي تيداو تغيطو، يعني افريل من بعد غيكون ماي. كاين اللي تيديروا في لا كوميسيون ديالو في لا فان ماي. داكور، وباش يصيفطوا للعباد لا. دونك تقدر فان ماي تجيك اون ريبونس، ولا في لو ديبي ديال جوان. وكاين حتى بعد الاخر كاين دي زونيفرسيتي اللي تكون عندهم دو دات دو كوميسيون. وحده تكون في الاول يعني او زونفيرون ديال ماي، وتقدر تكون عندنا وحده تكون عنده او زونفيرون ديال جوان جويي. داكور. فالمهم لا دات ابارتير تبقى تتسنى شهر 7 شهر 8 خص ديجا تكون عندك اون ريبونس. الا ما جاتك اون ريبونس داكور، ولا تجي عندك في لو ديبي ديال اوت. في لو ديبي ديال اوت خصك ديجا انت تكون موجد، ما تسناش هذوك لي هذاك لو دوسيي اللي تيدار ديال لو فيزا. خصك توجد الوثائق ديالك، ماشي تسنى انت حتى الديرنيير مينوت. الا جاتك اون انسكريبسيون معطله في لا فان جويي، عاد انت تمشي تبقى تقلب على الكونت بونكير ولي رولفي وتقلب على الوالد ديالك ولا لو غارون ديالك يدير لك اون بريزون شارج اكسيتيرا. انت خصك ديجا تكون ديتي الطريق باش اون فوا تجيك اون انسكريبسيون تبدا تقلب تنزل الكونسولا اما فرونسي اما بلج اما ديال لا سويس في الرباط اما ديال لي زيتازوني، وتقاد لو دوسي ديالك، تقاد لو دوسي دو دوموند دو فيزا اللي هما تيطلبوا لك عاوتاني لا بريزون شارج لو رولفي بانكير لا غارونتي تو. داكور. وعاد خصك هذاك الشيء الا كان عندك وثائق دير لهم الترجمه اكسيتيرا. دونك سي تري امبورطون هاد المسائل توجدها اون اتوندون، سيرتو الا كان عندك ان تري بون دوسي سكولير. داكور. فاحنا غادي نكملوا دابا، وقلت لكم بان غادي نقول لكم او فيغ ميزور دي زاستيس. فمثلا كاين اللي تيدير اون دوموند دو دوسي، تيدير اون دوموند دو دوسي، تيجيك لو دوسي وتتصيفط تتعزل لا برونش اللي عاجبها. وباغلبيه لا برونش اللي تكون مطلوبه باغ تو الموند. خصك تعرف بان لي شونس ديالك اون طونكو ماروكان، يعني انت ماروكان دونك تتحسب ايتيديون ايترونجي. دونك باش يعطيوك مثلا بحال لا فارماكولوجي ولا لا ميديسين، سي تري راه يعطيوها لك، تري راه. سي فري بعض الخطرات يعطيوها، لان الاخ ديالي انا كان تيدير لا فارماكولوجي. داكور. فعطاوه لا فارماكو مي سا اون ايبوك. دونك ديجا لو دوسي ديالك خص يكون لو دوسي يونيفرسيتي يكون مزيان،
وميم اللي خديتي الباك بمونسيون ولا خديتي اون ليسونس بلا مونسيون، قاري مزيان، عندك لي لتر دو ريكومونداسيون، عندك تو الدوسي ديالك زوين. وبالغلطات لي فرونسي تيديروا واحد الحيتيات في لوك 3، يعني ديال لي زانسكريبسيون. فهذا علاش دابا الا درتي انت اون دوموند مثلا بالنسبه للناس ديال لا بيولوجي، الا داروا اون دوموند لا راديولوجي، اون برونش بغا يكمل في لا راديولوجي ولا بغا يقرا لا راديولوجي، خصكم تعرفوا بان حاله وحده اللي يعطوك فيها لا راديولوجي ولا لا فيزيوثيرابي هو اللي كان عندك ان تري بون دوسيي تري بون دوسيي يونيفرسيتير و تري بون دوسيي سكولير. داكور. حيت هما تيقولوا لا راديولوجي نعطيوها لولاد بلادنا لي فرونسي، لا ميم شوز تيديوها لي سويس ولا ميم شوز تيديوها سميتو. ولكن الا كان عندك ان تري بون دوسي تقدر تاخذها. حنا في لونيفرسيتي جنيف انا خديت سكون ابل اون انسكريبسيون الدبلوم كونتونال دو فارماسيان. داكور. مي كان عندي ان تري بون دوسي سكولار يونيفرسيتير. داكور. فغادي نقول لكم دي زاستوس. كاين واحد اللعبه ديرها هو ان الا بغيتي اون انسكريبسيون حاولوا ما تعزلوش لي زونيفرسيتي اللي عليها كلشي باغيها، بحال مثلا يونيفرسيتي دو باريس سي اون تري بون يونيفرسيتي مي باري ديجا عامه. داكور. دونك لي شونس ديالك اون طونك ايتيديون اترونجي باش تاخذ اون انسكريبسيون تيكونوا قلال. دونك اش تدير؟ احسن حاجه هو تقلب على لي زونيفرسيتي في لي زونفيرون، ولا تقلب على لي زونيفرسيتي ديال لي فيل، يعني لي بتيت فيل فرونسيز، ولو تقلب على لي زونيفرسيتي ديال المدن الكبرى سيرو لي زونيفرسيتي ديال المدن الصغرى. vous avez plus de chance. لا شونس ديالك الا كان 30 40 حتى ل 50% الماكسيموم في لي زونيفرسيتي ديال لي فيل الكبار فرونسيز. في لي زونيفرسيتي ديال لي فيل الصغار لي شونس ديالك تيقدر يكون 70 60% 70%، تقدر توصل حتى 80% الا كان عندك ان تري بون دوسي سكولي يعطوك لانسكريبسيون سون بروبليم. دونك يو هاف تو بي سمارت كومون دي. داكور. كاين هاد المساله. دونك او lieu de choisir une université في une grande ville française, choisissez une université dans une ville, dans une petite ville française. ولا دير l'inverse، يعني تاخذ يونيفرسيتي كبيره ولكن تعزل واحد لابونس اللي ما تيبغوهاش بزاف. علاش؟ لان ديجا كاينه واحد لانسكريبسيون ادمينستراتيف. واخا تجي سيبوزون جاتك لانسكريبسيون ودرتي لا دوموند دو فيزا، صيبتي لو دوموند ديال الفيزا وعطاوك لي فرونسي الفيزا ديالك، فعندك ايغالمون ملي تمشي تدير تماك في لا فرونس في لونيفرسيتي ديالك في لا دات بريفو. كاين واحد لي بورت اوفيرت ولا النهار ديال الدخله ديال الموسم الدراسي كلشي تيمشي. فخصك تعرف ديرون كل يونيفرسيتي تتخلي واحد لا دات، تتقول لهم مثلا ديرون 15 جور. مثلا غتبدا المدرسه، غتبدا اليونيفرسيتي الموسم الدراسي غيبدا في لو 15، مثلا لو 15 سبتمبر ولا باغ اكزومبل في دوطر يونيفرسيتي مثلا سويس تيقول لك لو 8 و لو 9 سبتمبر ولا اكتوبر. فخصك تعرف مزيان تكون عندك اش تدير. تدي واحد سكون ابي لانسكريبسيون ادمينستراتيف، تتمشي تتخلص بعد الواجبات سي نورمال، حق يعني ديال لي زاسيورونس والتخابيق وكا لي فاستيكول تو تتخلص. ملي تبدا تخلص وتيخرج لك واحد لو كود بيرمانون ديال ليتيديون، انت هذيك الساعه تتسمى لانسكريبسيون ادمينستراتيف. صافي انسكريتي معروف فلان يعني بان الي انسكري دون هاد لا بونس تيل او تيل. راه عندك الحق تدير ان شونجمون دو برونش. يعني كنتي عزلتي، قلت لكم انا نصحتكم تعزلوا دي برونش ماشي حتى لهي باش يكونوا لي شونس ديالكم كبار. ولكن الا مشيتي تماك عندك زوج حالات، اما تحاول دير ان شونجمون دو برونش ويقدروا يعطيوها لك ولا ما يعطيوهاش، ولا دير عام كله تنجح في هذاك العام في هذيك لا ديسيبلين تحاول انت تمشي لا برونش اللي بغيتي. également ça se fait. Donc كل واحد يشوف علاش يقدر وعلى حسب لو نيفو ديالو داكور والطاقه ديالو ويدير ce qui l'arrange. انا تنعطيكم une information et c'est à vous donc de la manipuler comme de la manière que vous voulez. فكاين واحد l'université également اللي هي مزيانه، هي l'université لويس باستور
فمثلا هاد l'université لويس باستور حتى هي عندها ديفيرونت ديسيبلين. فمثلا كاينه ايغالمون واحد لا ليتر غادي نشوف information orientation emploi. Madame, monsieur, faisons suite à votre demande d'information. Nous vous adressons une documentation concernant les formations de l'ULP, comme l'ULP. L'ULP, ça veut dire l'Université Louis Pasteur, d'accord, susceptible de vous intéresser. Pour présenter votre candidature pour un DEA ou un DSS, vous voudrez bien prendre contact directement avec le responsable de la formation choisie. Lettre de motivation plus CV. Vous voyez, à partir du début du mois avril, donc d'abord Louis Pasteur, l'université Montpellier 2, c'est à partir du 15 mars. Sauf d'abord l'université Louis Pasteur, c'est à partir du début du mois avril. ولكن ملي تنقول لك début du mois d'avril هذاك le dossier d'inscription. Mais si le dossier de demande ديال dossier d'inscription هاد لو دوسي اللي تيهضروا عليه ديجا عامر صيفط لهم لي ليتر دو ريكومونداسيون، لي ليتر دو موتيفاسيون، الفورمولير عامر، كلشي عامر، صيفط لهم لي كوبو ريبونس تو. ما تسناش حتى لو موا افريل عاد تصيفط ان دوسي صيفطوا لي الله يخليكم الكيد والكاتالوج والفورمولير دانسكريبسيون. نو هاديك شويه ما تجيش توصل انت تصيفط لهم تجمع اوراقك. الا صيفطتي مثلا جاك في افريل ماي تصيفط لهم في لا فان ديال ماي، ça peut être trop tard. D'accord? Donc, Gallic, en ce qui concerne une demande d'inscription en deuxième cycle, veuillez contacter le service de scolarité de l'UIFR concerné à la même date. Recevez, madame, monsieur, nos salutations les meilleures. Le secrétariat du service information, orientation, emploi. D'accord? يعني ايش بغوا يقولوا لك؟ يعني ça veut dire بالنسبة l'inscription ديال الدوزيام سيكل تتهضر ديريكتومون مع لو سيرفيس ديال لا سكولاريتي ديال l'UFR. D'accord? اما الا بغيتي une demande d'inscription le troisième cycle تتهضر مع لو ريسبونسابل ديال لو ديبارتمون كما شرحت لكم في لا بروميير فيديو. فهنايا l'adresse ديال l'université Louis Pasteur كاين 4 rue Blaise Pascal, boîte postale 1032 F, تترجع ستار 67070 Strasbourg, CEDEX, France. كاين دي نيميرو تليفون هي 33 88 41 53 99. كاين لو فاكس سي 33 88 60 75 50. كاين تيليكس هو l'ULP 870 260 F. تقدروا ايغالمون كاين دي زونيفرسيتي اللي تيقدروا يجاوبوا الفاكس ديالك الا بغيتي تربح الوقت. ولكن بزاف ديال لي زونيفرسيتي ما تيبغوش يستعملوا ما تيبغوا لي لتر مانuscrite. داكور؟ فانا الفتره اللي كنت ندير فيها لي دوموند كانوا تيطلبوا غير لي لتر مانuscrite، يجيك ان دوسي دانسكريبسيون وتتعمر الدوسي وتتصيفطو. سي با هاد لي زونيفرسيتي جي جامي اسيي مع الفاكس. لي فاكس جربتو مع دوطخ يونيفرسيتي ولكن ماشي فرونسيز. تفهمنا؟ دونك هذا في لونيفرسيتي دونك لويس باستور. دونك هما بالنسبه لهم سي ابارتير دو موا افريل اللي خصك دير هذاك لا دوموند دانسكريبسيون ديالك. دونك l'ULP فمثلا pour les gens اللي عندهم une licence en biologie يقدروا، ولا les gens qui veulent avoir les bacheliers اللي باغيين يديروا une licence en biologie option formation des professeurs مثلا. فهذا كاين لو ريسبونسابل مثلا هو تيديروا لك l'objectif les conditions d'admission، تيديروا لك le recrutement les niveaux requis وتيديروا لك poursuite d'études. انا نعطيكم ان اكزومبل تيب باش ما نكتش عليكم لي زانفورماسيون. مثلا اللي بغى يتقيد في لا ليسونس اون بيولوجي اوبسيون فورماسيون دي بروفيسور. شوفوا لوبجيكتيف، تيديروا لك لوبجيكتيف ديال الفورماسيون. تيقول لك acquérir les méthodes les concepts et les connaissances en biochimie, biologie cellulaire, génétique, biologie, physiologie animale nécessaires à la préparation des concours de recrutement dans l'enseignement. La génétique, la biologie, la physiologie végétale et les sciences de la Terre sont enseignées en maîtrise.
D'accord. Conditions d'admission, capacité d'accueil sur كل discipline. Donc, la licence en biologie, donc la capacité d'accueil, il y a 70 étudiants. Recrutement sur préinscription pour les résidents de l'académie, sur dossier dans la limite des places disponibles pour les autres candidats. ديما les universités تقول لك acceptation sur limite dans la limite des places disponibles حسب البلايص اللي عندنا. D'accord. Donc بطبيعة الحال غادي يعطيو لا بريوريتي غادي يعطوها لي ريزيدون ديال الاكاديمي الحمد لله غادي يعطوها لي ريزيدون ديال الاكاديمي عادي الا شاط لهم شي حاجه يكملوا باللي زيتيديون ايترونجي اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك لو نيفو روكي فورماسيون انيسيال على الاقل مثلا بغيت دير اون ليسونس ان بيولوجي خص يكون عندك ان دو كونسيوس en sciences ou bien option biologie ou équivalent. Formation continue. La formation est ouverte aux salariés à condition de suivre au moins 3 modules par an. D'accord. فبورسويت ديتود يعني ان كاين دي زيتيديون كاينين دي فرونسي اللي ديجا تيكون خدام وتيبغي مثلا يدير اون ليسونس اون بيولوجي الا كان خدام مثلا في لابوغاتوار ولا سوسيتي فارماسيوتيك ما عندوش لو نيفو وباغي يدير باغ اكزومبل اون ليسونس امبوسيبل. حنا عندنا في المغرب امبوسيبل ما عمرك تماك في فرنسا وكون لا فرونس لا بلجيك لي زيتازوني لو كندا انت عندك 60 عام 50 عام 40 عام قد ما عندك خدام بغيتي دير دي موديول بغيتي تاخذ ان اوتر ديبلوم ماشي مشكل. كاين اللي تيبريباري الدكتوراه ديالو بروميير اني بادئ الدكتوراه ديالو على لاج دو 65 وسي ديرها في المغرب امبوسيبل. المغاربه محبوسي هذه المساله. داكور. ماذا بيا خليو غير الناس لي جون ايتيديون يقراو وما بقاوش يصيفطوهم للزنقه. داكور. بورسويت دي زيتود. دونك يعني اشنا هذاك لو ديبلوم ديال لا ليسونس اون بيولوجي شنو هما لي بيرسبكتيف اللي تتفتح لك بطبيعه الحال. هنا داير لك بريباراسيون دو بروفيسوريا des professorats ديال les écoles, concours de recrutement de l'enseignement secondaire, CAP et agrégation après réussite de la maîtrise option formation des professeurs, réorientation vers les maîtrises de biologie, préparant au DIA de biologie neurosciences à Strasbourg. يعني إلا خديتي une licence en biologie هنايا تقدر تدير يعني une demande وتكمل لو دويا ديالك. فهنا لا ميم شوز لو ريسبونسابيلتي ديال السميه ديال لو ريسبونسابل الانستيتوت هو رونسينيمون اي ديبو دو كونديداتور. هنا دايرين دات ليميت دونك كل ديسيبلين ها لا دات ليميت ديالها لو 1er جويي. دونك هادي دابا لا ليسونس اون بيولوجي داكور اوبسيون فورماسيون دي بروفيسور فهنا كل ديسيبلين ولا دات ليميت ديالها 1er جويي. داكور. وكاين لو ريسبونسابل انسكريبسيون ادمينستراتيف شوفوا ابري اكور دي ريسبونسابل لو يو ار. دونك انا نعطيكم انا لادريس ديال لو يو ار. لادريس ديال لو يو ار هو كتبوا يو ار دي سيونس de la vie et de la terre, service de scolarité, Royal Stade 28, rue Goethe, بحال Goethe ديال المركز الالماني اللي كاين عندنا في كازا. دونك رجع ستاد 67 083 ستراسبورغ سيدكس والتليفون هو 88 35 84 28 الفاكس 88 35 84 54. دونك هذا بالنسبه لونيفرسيتي لويس باستور فيما تيتعلق بلا ليسونس اون بيولوجي. كاين بوكو دو البروغرام ديال لونسينيومون ما بغيتش نكثر. كاين حتى ايغالمون لو ديسكريبتيف ديال البروغرام اش فيه داكور بيوشيمي ستركتورال اكسيتيرا. ما بغيتش نكثر انا بزاف. لا ديرو دو لا فورماسيون ان ان داكور هي 550 ساعه ديال لي كور وفيها 125 ساعه ديال لي تي بي وفيها 125 ساعه ديال لي تي دي. كونترول دي كونيسونس اون كور دابيليتاسيون يعني غادي يهضروا لك على الامتحانات ولي تي بي كيفاش دايرين. داكور. كاينه ايغالمون
toujours في l'ULP l'université Louis Pasteur il كان شي واحد بغى un diplôme d'études approfondies يعني الدوية كاين لي سيونس اكزاكت مثلا كاين لا شيمي كاين لي ماتيماتيك انفورماتيك كاين لا فيزيك ميكانيك الكترونيك كاين لي سيونس de la terre et de l'univers كاين لي سيونس humaines économie sociale économie de gestion كاين la géographie aménagement كاين histoire et philosophie des sciences psychologie et éducation كاين les sciences de la vie et de la santé d'accord toujours la même chose l'université Louis Pasteur هاد الخطا ماشي الدوية donc diplôme des études supérieures spécialisées un exemple ديال les DSS d'accord mais comme déjà le DSS هو un diplôme des études supérieures spécialisées باش دير الدوية و DSS خص تكون عندك la licence d'accord اما باش تنسكا البرومي سيكل والدوزيام سيكل خص يكون عندك le baccalauréat d'accord les sciences exactes donc il y a un DSS ديال les sciences exactes فيه les mathématiques informatiques فيه la physique la mécanique électronique كاين les sciences de la vie de la santé كاين les sciences humaines et économique et sociale économie de gestion géographie aménagement information et communication كاين psychologie éducation toujours هادو داخلين في les formations de troisième cycle l'ULP toujours l'université Louis Pasteur نشوفوا la maîtrise de biologie cellulaire et physiologie donc شفنا الدوية وشفنا DSS غادي نشوفوا la maîtrise de biologie cellulaire et physiologie option biologie des micro-organismes donc objectif acquérir les connaissances en biologie cellulaire et moléculaire nécessaires à la compréhension de la physiologie et de la biochimie et de la génétique des micro-organismes d'un intérêt industriel en agronomie et en médecine. Acquérir la pratique des méthodes de l'instrumentation relative à ces études. D'accord. Les conditions d'admission. Donc, les conditions d'admission, les données à la licence en biologie, Barine, c'est un DUG. Pour une maîtrise de la biologie, la maîtrise fait la licence. Donc, il y a la licence, il y a la maîtrise, il y a 2 ans au travail. D'accord. Donc, niveau requis, formation initiale, c'est qu'on a accès de plein droit, c'est qu'on a une licence de biologie de l'université Louis Pasteur, licence de biologie d'une autre université en fonction de la capacité d'accueil. يعني déjà باش شي واحد يدير une maîtrise باش يتبع ياخذ يدير une inscription pour une maîtrise de biologie cellulaire et physiologie option biologie micro-organismes à l'université Louis Pasteur. Donc, تكون عندك une licence ديال l'université Louis Pasteur. تعطوا donc la priorité الناس اللي خداو la licence في Louis Pasteur. اما les gens issus اللي جايبين une licence من une autre université سواء تقدر تكون une autre université française ولا une université étrangère هذا تيقول لك ديما على حسب dans la limite des places disponibles اذا كانوا شايطين البلايص داكور يقدر يعطيك une chance الا ما شايطينش في البلاصه راه غادي يخصو عليك une lettre de regret. D'accord. Donc accès sur dossier. D'accord. كاين عاوتاني هذوك لي جون اللي ما عندهمش لا ليسونس ولكن يقدروا اكسيديو سور دوسي يعني حسب واش عندك ان تري بون دوسي ايفيدامون يقدر يكون عندك اون اكسبيريونس بروفيسيونيل خدام في شي حاجه اللي عندها علاقه بهاد لا ديسيبلين اكسيتيرا دونك اكسي سور دوسي دونك ليسونس دو biochimie sous certaines conditions compte tenu de la formation avis d'une commission pédagogique statuant sur dossier. D'accord. L'essence autre que celle définie par l'arrêté de dénomination par décision individuelle sur proposition de la commission pédagogique. Diplôme étranger jugé équivalent. يقدر يكون عندك un autre diplôme ما عندوش علاقة بلا maîtrise de biologie ولكن هما تيقولوا بأن عنده دي connaissances إما d'autres professionnels ولا دا واحد كومول يعني ديال une expertise في un domaine اللي قريب للا biologie يقدر tu peux avoir accès لهاد la discipline. D'accord. Donc, poursuite des études. Donc, admission sur titre dans les écoles. يعني ملي غتاخد هاد لو تيتر ملي غتاخد هاد كملتي العام خديتي مثلا ميتريز دو لا بيولوجي سيلولار فيزيولوجي اوبسيون بيولوجي دي ميكروغانيم اش غادي يفتح لك فين غتقدر تكمل لي زيتود ديالك قال لك بها admission sur titre dans les écoles d'ingénieurs dans le domaine de l'agroalimentaire, de la biotechnologie, de l'environnement, de l'écologie microbienne. D'accord. C'est vrai. Donc, tu peux également un DSS de microbiologie
de biotechnologie, contrôle qualité. Un 2IA de biologie cellulaire, de moléculaire, de biotechnologie. Ou les débouchés, recherche et développement. On a également un laboratoire pharmaceutique ou un laboratoire de recherche scientifique ou une maîtrise de biologie. D'accord? فتوجور على ميم ادريس ولكن هذا الخطا لو ريسبونسابل مختلف على لو ريسبونسابل ديال لا ليسونس دو بيولوجي. هذا سي جون كلود، يعني اغلبيه هاد لي نو ديال لي ريسبونسابل تيتبدلوا طول الطون. فهنا البروغرام ديال لي زونسينيومون. فلا ميتريز بروبوزي اون 6 موديول، تيديروا لك حتى شحال فيها موديول. كاين موديول 1، كاين 6 ديال لي موديول. داكور 5 موديول هما هادوك، واحد الموديول اوبسيونيل ديال اللي فيه لوبسيون. بحال لي بيولوجي تيقراو بزاف ديال الموديول تيقول لك شنو هي لوبسيون ديالك، شنو الاختصاص ديالك. تقول لهم انا مثلا كاين اللي اختار لا جينيتيك، كاين اللي اختار لا بيوشيمي، وكاين اللي اختار ليمينولوجي. فهنا مثلا 5 modules: formation pratique en biologie moléculaire et cellulaire, génétique physiologique et moléculaire des eucaryotes. تدو حتى لو فوليوم horaire. الاول formation pratique ديال en biologie donc moléculaire et cellulaire 110 heures 110 سوايع. génétique physiologique et moléculaire des eucaryotes 84 ساعة. physiologie biochimie génétique des prokaryotes 78 ساعة. interaction microbienne 78 ساعة. levure moisissure en biotechnologie 70 heures. Aux langues, tu également l'anglais, c'est 25 heures. D'accord? Travail d'enseignement et de recherche. Également, il y a le TER, qui est travail d'enseignement et de recherche. D'accord? 25 heures. D'accord? Le module optionnel, l'option, un module de 75 à 85, choisir donc dans la liste suivante. Il met la bioproduction de génie microbiologique، il تتعزل l'immunologie fondamentale يعني علم المناعة، il تتعزل la phytopathologie moléculaire. D'accord? Donc phyto ça veut dire plante, pathologie il y a maladie، يعني هذاك les maladies moléculaires اللي تيمسوا les plantes. وتقدر تعزل la virologie moléculaire، c'est-à-dire tout ce qui touche les virus. فهذا هو le détail ديال la maîtrise en biologie d'accord. كاين également في l'université كاين هاد الخطره ديال l'université Louis Pasteur كاين la maîtrise de biologie cellulaire et physiologie. Mention physiologie, option neurosciences. Donc, toujours la même chose. Donc, les objectifs TDO, les conditions d'admission, poursuite des études, les débouchés. TDO également, les modules. La même chose. Des modules مختلفين على le module ديال الميتريز ديال البيولوجي maîtrise de biologie. D'accord? cellulaire et physiologie. ولكن هنا حد l'option مختلفة. Donc l'option مختلفة اللي شفنا قبيله l'option c'est biologie des micro-organismes. هنا mention physiologie option neurosciences. بطبيعة الحال كاع لي موديول لو كونتوني ديال البروغرام غادي يختلف على حسب لوبسيون. تيكون واحد لو طرون كومان ما بين لي ميتريز ديال البيولوجي سيلولار اي فيزيولوجي، ولكن فين تيتغيروا في هذاك الموديول ديال لوبسيون. D'accord? L'option اللي شفنا قبيله هي l'option biologie des micro-organismes داخل فيهم les bactéries les virus. D'accord? وهنا c'est l'option c'est neurosciences. Donc ملي غادي تجي الموديول ديال الاوبسيونيل غادي يقراو à choisir respectivement dans les deux listes. داير لهم جوج ديال لي ليست، جوج ديال لي موديول ما بين 75 حتى ل 85 ساعه. دونك جوج ديال لي موديول ديال ما بين 75 حتى ل 85 ساعه غادي يعزلوا ما بين الموديول 1. الموديول 1 فيه لا نوروبيولوجي دي ريتم، فيه لا نوروبيولوجي اي فارماكولوجي دي كومبورتمون، كاين لا فارماكولوجي موليكولير اي فارماكوشيمي، وكاين لا بسيكولوجي اكسبيريمونتال اي نوروبسيكولوجي. وكاين الموديول الثاني فيه la biologie de développement animal, génétique, physiologique et moléculaire des eucaryotes, immunologie fondamentale 2,
D'accord, neurobiologie des rythmes, neurobiologie, pharmacologie des comportements, neurochimie, qu'il y a la pharmacologie des systèmes, pharmacologie moléculaire et pharmacochimie, ou qu'il y a la psychologie expérimentale et neuropsychologie. D'accord. Ce qui veut dire qu'il y a même fait le module optionnel, qu'il y a des modules, les thèmes ديالهم c'est un tronc commun ما بين l'option هنا neurosciences وتماك l'option l'option اللي شفنا هي biologie des micro-organismes. Donc, toujours, باش نقول لكم بأن l'université Louis Pasteur, c'est également parmi les très bonnes universités françaises. كاين هنا la maîtrise de biologie des populations et des écosystèmes. Option formation des professeurs. Toujours objectif, conditions d'admission. قبيله في الأول في la licence شفنا بأن les conditions d'admission كانت لا كاباسيتي داكوي 70 واحد. دابا هنا لا كاباسيتي داكوي غير 30 يعني 30 بيرسون 30 étudiants. هذا في لا ميتريز. دونك يعني الكوتا ما بين الكوتا ديال لا ليسونس ماشي هو الكوتا ديال لا ميتريز. لا ميتريز اغلبيه تيكونوا 30 étudiants. دونك لو نيفو اوكي فورماسيون انيسيال اكسي بلان دروا ليسونس en biologie option formation des professeurs etc. دونك اكسي وكاين واحد لاكسي سير دوسي بحال لي زوت. دونك poursuite des études débouchés. Donc, c'est la même adresse. Donc, اللي عطيتكم قبيله غادي نعاودها une autre fois. D'accord. Le responsable بطبيعة الحال le responsable de la maîtrise de biologie des populations et des écosystèmes option formation des professeurs كاين البلاصه اللي ديروا فيها l'inscription administrative après accord du responsable بطبيعة الحال كاين l'UFR des sciences. D'accord, de la vie et de la terre, service de scolarité, 28 rue Goethe, 67 083 Strasbourg, CEDEX, téléphone 88 35 84 28, fax 88 35 84 54. Mais je vous dis, à chaque fois, هادشي كلشي يقدر يكونوا لي نيميرو تليفون تبدلوا، يقدر يكون لادريس تبدل. داكور. فهذا علاش باش تتكونفيرمي بلونطري تمشي لحاج جوجل وغتدخل غدير لونيفرسيتي لويس باستور غادي يعطيك لو ديتاي، ولا ملي تصيفط لهم لا دوموند دانسكريبسيون دوموند دان دوسي دانسكريبسيون غيجيك هذاك لو كاتالوج غتبقى تقرا خويا اتيت روبوزي كلشي لي زانفورماسيون اللي عندك وتعزل la branche libretti. Donc, هنا maîtrise de biologie cellulaire et physiologie, option biologie des micro-organismes. C'est la même chose que l'ISFNAGBI là. D'accord. Je pense m'arrêter ici ou je vais continuer Inch'Allah لأن les vidéos تنحاول ندير فيهم 30 minutes 32 minutes. D'accord, باش نعطي au moins لكم le temps d'intégrer des informations. D'accord. وباش الا بغيت نشارجيه في يوتيوب ما لقاش شي مشكل. الا كان لا فيديو طويله جي توجور ان بروبليم دونك باش يدير هذاك لو داونلود.